نص يا حبيبي. الله يصلح حالنا وحالك. اركب يا صلاح، اركب اركب، مش هتندم. ازيك يا صلاح؟ الحمد لله يا باشمهندس. حضرتك قلت لي انك عايزني. بقول لك يا صلاح، ما نفسكش تكبر زي صاحبك؟ عارف يا صلاح، في ناس كده فضلت عمرهم عايشين ماشيين جنب الحيط، راضيين بقليلهم، راضيين بأي حاجة والسلام. ناس كده شبه المية، لا لون ولا طعم ولا ريحة. ولا انت مش معايا؟ أنا مش فاهم يا باشمهندس، حضرتك تقصد إيه بالظبط؟ أنا سمعت إن أنت مراتك حامل وليها قاعدة على أصول، تقدر تقول لي هتسيب له إيه؟